السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة سيدات البيوت. إن كانت هذه زيارتكم الأولى لقناتي المرجو الاشتراك معنا وكذلك تفعيل الجرس ليصلكم إن شاء الله كل جديد من وصفتي، وأتمنى أن تكونوا بصحة وعافية. وصفتي لهذا اليوم إن شاء الله هي وصفة تحت طلب المشتركات أو حبيباتي وغالياتي، يعني اللي أحبوا هذا النوع من الوصفات أو وصفة للتخلص من تشققات الجسم أو الخطوط البيضاء. وكما وعدتكم قلت بأني سأوفي بوعدي وأضع هذه الوصفة. أولا نتعرف على تشققات الجسم، يعني أسبابها أو السبب الرئيسي يعني فيها هي زيادة الوزن بشكل كبير، يعني أن يعني يزداد وزنك بشكل كبير وبعدها تضع يعني الجسم يتشقق، وكذلك أثناء فترة الحمل. وهذه التشققات يعني تكون عبارة عن خطوط إما حمراء أو بيضاء، وهذا أيضا كذلك داخل في الهرمونات، يعني بسبب الهرمونات عند البعض. بالنسبة للمكونات سهلة جدا ومتوفرة. هنا لدي زبد البحر. زبد البحر رهيب جدا في التخلص من التشققات، لأن لديه يعني خصائص مميزة. زبد البحر أو بلح البحر كما تحبوا أن تسمونه، هذا هو زبد البحر، موجود عند العطار أو في المعشبات الكبرى. هو مفيد جدا لأنه يستخدم في التهيج الجلدي، ويستعمل أيضا في علاج البهاق وعلاج تقشر الجسم، وكذلك يزيل البطور ويزيل الكلف الذي تصاب به المرأة الحامل. يعني فوائده عديدة جدا كما ترون. هو هذا، أنا عندي هنا يعني ملعقة صغيرة مطحون، هذا يعني يكون على هذا الشكل. أنا قمت بطحنه، يمكنك شراؤه يعني مطحون. وهنا كذلك لدي خل التفاح. بالنسبة هنا لدي فقط ملعقة صغيرة من زبد البحر أو بلح البحر، يعني موجود بالنسبة للبنات كما قلت، موجود في المعشبات الكبرى. بالنسبة للطريقة سهلة جدا كما قلت، هنا لدي ملعقة صغيرة. أولا سوف أقوم بوضعها في قنينة زجاجية نظيفة على هذا الشكل. هذه كما قلت ملعقة صغيرة. تشققات البطن تكون يعني مزعجة في الجسم، يعني تعطي مظهر غير لائق للجسم. مثلا لدي يعني كما قلت هنا ملعقة صغيرة. سوف أقوم بمضاعفة الحجم، يعني كما ترون على هذا الشكل. يعني قمت بوضع عليها تقريبا مضاعفة حجم بلح البحر، تقريبا 4 ملاعق كبيرة من الخل. سوف أتركها تتجانس كما ترون، هي تتفاعل. سوف أقوم بتحريكها جيدا حتى تتفاعل. هذا هو الخليط الذي سوف نحصل عليه، يعني لن نستخدمها في الحين، سوف نتركها لمدة 24 ساعة. 24 ساعة ثم نقوم باستعمالها. بالنسبة للطريقة فهي سهلة جدا. سوف نقوم بدهن أي مكان به تشققات الجسم، يعني كما ترون هي رائحتها غير مزعجة أو أي شيء، يعني فقط سوف نقوم بدهن المكان مخصص أو الذي به تشققات الجسم، سواء يعني أسفل الكتفين أو بالفخذين وكذلك بالبطن، يعني كل ليلة على هذا الشكل فقط. ونقوم بحركات دائرية، وسوف إن شاء الله ستلاحظون الفرق يعني من الشهر الأول. فقط للأمانة يعني تشققات البطن يعني صعب أنها تزال، يعني هذه الوصفة سوف تقوم بتخفيفها، يعني ومع الاستمرارية إن شاء الله سوف تحصلون على بشرة بدون خطوط، يعني ليس بدون خطوط 100%، يعني لكنها تخف
شيئا ما، يعني تخف عن الحدة الأولى التي تتكون بها هذه الخطوط. أتمنى أن تعجبكم هذه الوصفة، يعني كلما انتهت فقط قوموا بإعادتها. يعني أنا لم أستعمل كمية كبيرة، فقط استعملت كمية صغيرة نحتفظ بها في مكان يعني معتدل الحرارة ونستخدمها كل ليلة. أتمنى أن تعجبكم هذه الوصفة، اتركوا لي لايك على الفيديو إن أعجبكم، ولا تبخلوا علي بتعليقاتكم، وشكرا على المتابعة.